السلام عليكم. العديد من التلاميذ قالوا لي استاذ الله يخليك الا كان ممكن دير لنا دي فيديو، راه ما كنقدروش نحضروا الكور ديالك يا اما لسبب البعد او لاسباب اخرى. ماشي مشكل، حنا بغينا كلشي ينجح، هذا هو الغرض ديالنا. اليوم غادي نبدا لكم بلو رومان اتيز ديال فيكتور هوغو اللي هو لو ديرنيي جور دان كونداني. اول حاجه غادي نهضروا على فيكتور هوغو. Rapidement, il est né en 1802, il est décédé en 1885 à Paris. Très bien. C'est un romancier, un poète et un dramaturge français. La situation de passage. Donc, نهضروا دابا على الرومان اللي هو le dernier jour d'un condamné. شنو عندي في هذا الرومان؟ C'est l'histoire d'un jeune prisonnier condamné à mort. Il parle de son vécu en prison et il parle de ses sentiments. نتمنى تاخذوا ورقه وسيروا باش تكتبوا تاخذوا الملاحظات. حتى كانوا شي ملاحظات اخرين قولهم لي في دي كومونتير وغادي ناخذهم اون كونسيديراسيون. مزيان، قلنا هذه ليستوار دون سا جلوباليتي. فيكتور هوغو كتب لنا هذا الرومان عنده ان سول اوبجيكتيف، عقل عليه مزيان. لوبجيكتيف ديالو سي ابولير لا بين دو مور، يعني انولي لا بين دو مور. تري بيان. عندنا الرومان فيه 49 شابيتر. 49 شابيتر راه طوال، راه ماشي سهله. دونك اسهل حاجه تخليك تفهم وتبقى حافظ هاد الرومان سي كوا هما لي ليو. المود باس لا كلي ديال هاد الرومان سي كوا هما لي ليو. عندي 3 ليو، عقل عليهم 3 ليو، كل ليو جامع ليا واحد العدد من لي شابيتر. اول ليو كتب، نتمنى تكتب هادشي. لو بروميير ليو سي كوا سي بيسيتر. Deuxième lieu, la conciergerie. Et troisième lieu, l'hôtel de ville. مزيان. بالنسبة للبروميير lieu اللي قلنا هو بيسيتر، عندي فيها 3 éléments. 3 éléments. أول élément شنو هو؟ سي لو بروسي. هنا بون نحاول نشرح من بعد فيديوهات آخرين. لو بروسي. ثاني événement c'est quoi؟ Le ferrage des forçats. Le ferrage des forçats. شكون هما les forçats؟ Les forçats هما les prisonniers condamnés aux travaux forcés، يعني المساجين اللي محكوم عليهم بالأعمال الشاقة. Très bien. من وراء le ferrage des forçats عندي la chanson، يعني le condamné غيدوز هاد les 3 étapes في بيسيتر. Le procès، ferrage des forçats، شناهي؟ غيحضر هو le ferrage، غيركبوا الحديد. les travaux laisse les condamnés اللي عندهم les travaux forcés. مزيان. une fois après عندي l'événement الاخر سي لا شونسون. كيف ما قلت غادي نشرح هادشي من بعد في دوطخ فيديو. دابا غادي ندوز لو ليو اللي من وراه سي كوا لا كونسيرجوري. لا كونسيرجوري عندي فيها 2 éléments، عقل مزيان. 2 éléments. عندي لو فواياج فيغ باري، من غيشدو لي بريزونيي وغيديو لباري. تري بيان. وفي هذاك لو فواياج عندي من وراه اش غيوقع في لا كونسيرجوري؟ لا رونكونتر افيك لو جوليي هو لو غارديان. هذاك لو غارديان غيطلب من لو كونداني ا مور باش يعمر لي دي نيميرو بور لا لوتري، على قبل يقمر القمر. اي il va rencontrer le frioche. لو فريوش هو واحد لونسيان بريزونيي كان مع لي فورسا. هذاك لو فريوش فيكتور هوغو استعملو اكسبري باش يبين بانه بيرسوناج بوفر وانه سيت اون فيكتيم دو لا سوسيتي. مزيان. اخر ليو عندي سي كوا هو لوتيل دو فيل، يعني اخر ايطاب سي كوا عندي لو فواياج دون باري. شنو غيوقع في باريس؟ تري بيان. دوزيام اليمون كيف ما عارفين قبل ما نصيفط لو كونداني ا مور باش يتعلم خاص يكون بريزونطابل، يعني عندي لا تواليت دو كونداني فين غيقطعوا ليه شعرو غيلبسو زوين. اي لو ديرنيي ليو ou bien ou plutôt le dernier événement شنو هو؟ le voyage vers la place de grève، البلاصه اللي غيتعدم فيها. يعني عقل مزيان، بدينا بلو بروسي وسالينا بلا بلاس دو غريف.